السلام عليكم. الفيديو بتاع النهارده طبعا هوريك اسطمبه 3 دي للبلاط يا جماعه. طبعا البلاطه دي تحفه فنيه اهي، حاجه خرافه، حاجه حلوه جدا. طبعا الاسطمبه بتاعتها اهي لسه اللي مطلعينها على طول. اللون الذهبي ده كان في البلاطه، فهو اضطر انه طلع في الاسطمبه. صبه او التانيه مش هتلاقيه، هيطلع طبعا وهتبان الاسطمبه اكتر من كده، بس هو طبع فيها اللون الذهبي بتاع البلاطه ذات نفسه. طبعا اعلمك ازاي تصب فيها بلاط 3 دي. طبعا اهو البلاطه دي يا جماعه بتتجمع على الحيطه، بتديك رسمه خرافه ورسمه حلوه جدا. طبعا الميزه الحلوه اللي فيها ان هي بتتلزق على الطوب الاحمر، يعني هتوفر لك محاره، هتوفر لك حاجات كتيره جدا، وتديك منظر جمالي جدا على ايه، على الحيطه. طبعا الاسطمبه الرابر دي اسطمبه رابر اهي. الاسطمبه الرابر دي طبعا سيليكون، حاجه نظيفه جدا، سيليكون ممتاز جدا. اضمن الاسطمبه دي تطلع لك شغل كتير جدا وتوكل لك لقمه عيش حلوه جدا. طبعا تصب فيها بوليستر، تصب فيها فايبر، تصب فيها جبس، تصب فيها اسمنت ابيض، كونكريت، تصب فيها اي ماده انت محتاجها. هتصب فيها ماده الفوم. ماده الفوم دي خفيفه جدا. طبعا هوريك تصب فيها اكتر من 20 ماده. طبعا الاسطمبات موجودة اكتر من 120 موديل اسطمبات بلاط 3 دي باشكال مختلفة، بمقاسات مختلفة. طبعا ممتازة جدا. هعلمك ازاي تصنعها بالكامل، وازاي تصنع البلاط، وازاي تركبه، وازاي تديله الفينش اللي انت محتاجه، وازاي تخدمه خدمة حلوة جدا. لو عجبك الفيديو متنساش اللايك والاشتراك في القناة وشجعنا عشان نستمر.